بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية انتم واللي عزيز عليكم. نبغي دائما نرحب بكم خواتاتي في القناة، نقول لكم القناة قناتكم وانا ضيفه عندكم وجدد، نقول لهم مرحبا بكم. واللي فايته منا نقولها انضمي العائلة باش تكبر، انضمي لينا باش تكمل العائلة تاعنا فضلا وليس امرا بطبيعة الحال. وديروا لي j'aime شيرات، جبت لكم ريحه رمضان، جبت لكم شامية روعه روعه الشيرات وبمكونات اقتصادية، غير ثلاث مكونات انت وجدتيها، جربيها وما تندميش. شوفي الشيرات، بانت لي على الشامية كان عندي السميد وكاع، كان عندي السميد كنت نغربل فيه ونسقم فيه وكاع. هنا راني عابرة ربع كيسان، بصح دوك تشوفوا نعاود نعبرهم معاكم. بانت لي شامية، جبت لكم ريحه رمضان ناجحة 100% واقتصادية اكسبريس، ما تخليها لا تريح لا والو. بصح غادي نبدا بالشربات الشيرات، غادي ندير زوج كيسان تاع شربات تاع سكر. ندير لهم حاجة في الحقيقة، عندي مده ما درتش حاجة تاع القهوة تاع العشية. درت زوج كيسان تاع سكر، غادي ندير ربعه ماء وندير دويره تاع الليم ونخليها طيب الشربات، غادي نخليها تتقال غاية باش تجيكم الشامية تاعكم شابه. واحدة، جوج، ثلاثة، وهذا الرابع. شوفوا نخلطوها ونخلوها فوق الغاز، ندير لها دويره تاع الليم، وكي نطفي عليها ندير لها شوية ما زهر، غير هكا قد ربع فنجان ولا تاع ما زهر، وغادي نخليها تتقال غاية. سما كي تولي تطبخ غادي نخليها مور الطبخة هذيك واحد ربع ساعة باش او ما تجيني هكا la couleur تاعها تولي بالصفراء وتجي شابه ثقيلة. ومن بعدين كي نطفي عليها تبرد تماما، عاد خلطت الشامية تاعي كيما قلت لكم، الشامية اكسبريس، خلطها منها نطيبها منها وما تشدش في الطياب وكاع. شوفوا شيرات، انا نبغي نعبر كيما هاك، شوف نبغي نعبر هاك في ال plat تاعي اللي نطيب فيه، نبغي نعبر به تحت النص، راكم تشوفوا فيه راه تحت النص وتحت، وعبرت تاني بهذا ربعة، دوك تشوفوا هذا راه تحت النص، تعبري ب plat خير باش تكوني à l'aise. ودوك تشوفي كي نفرغه ومن بعدين نوري لكم باللي ربعة. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. هذوك الكيسان الأولى ثلاثة ما كانوش معمرين bien، تقببتها هنايا الكاس. هي من الأحسن يا خواتاتي، من الأحسن تعبري فيه plat ديريه تحت النص، ما ديريش في النص خاطش يطلع. شوفوا هذا السميد تاع الشامية والحبه تنتفخ وتغلاض مع les ingrédients اللي غادي يزيدوهم مع الشربات، تزيد تشرب لك الشربات تنتفخ لك الحبة تجيك باسله كاع كبيرة كيما هكا. شوفوا الشيرات، عبري ب plat تحت النص وبعد تشوفوا النتيجة النهائية. شوفوا هنايا الشربه طفيت عليها، هنا غادي ندير كاس ونص تاع سكر، ما غاديش ندير زوج كيسان، غادي نقص السكر شوية، غادي ندير كاس ونص تاع سكر. والكاس اللي تعبروا به السميد تكملوا به كلشي، تكمل به كلشي، تكمل به الشربات، تكمل به السميد، كاس ونص. هنا شيرات الحليب، شوف واش غادي ندير حليب، غادي ندير كاس قل ربع، كاس قل ربع، سما 3 رباعات، ماشي كاس كاع وماشي نص، ماشي كاس. ومشي نص، نص حليب ونص مازهر. عارف سداري منها. وهنايا الشيره تشوفوا درت الكاس ونص تاع السكر، وكاس قل ربع بين حليب ومازهر، وكاس قل ربع زيت. نقعدوا نخلطوا فيهم غاية بال mixeur، نضربوا فيهم بال mixeur حتى يتقال لك الخليط تاعك وتحسي السكر قاع دابلك. واللي ما عندهاش ال mixeur تخدم بال batteur، واللي ما عندكش ال batteur اختي ديري بال fouet. وال fouet ولا غادي نعطيك نصيحة، ديري الحليب والسكر دربيهم غاية حتى تحسي السكر دابلك، عادة ديري الزيت. كون ديري الزيت معاهم في البديه صعيبة عليك باش يذوب لك السكر، mais راكي تخدمي غير بال manuel. دوبي الحليب والسكر غاية، عادة ديري الزيت غير بشوية بشوية حتى تقالك. شوفوا في ال mixeur كي ديروا بصبعكم هكا تحسوا تعرفوا بلي تقالكم غاية. شوفوا هاد الشامية express directe، توجد تخلطيها directe طيبيها تمتمه كي تشربيها. انا تامنوا والله العظيم 20 دقيقة كلاوها ما خلاوهاش حتى شربت، وجات شامية ولاباس عليها، ما تبات ما تضل ما والو، اكسبريس. وهنا يا خواتاتي هذاك السميد اللي عبرتها قدامكم وكاع درت قرصة تاع الملح، وما عنديش ال vanille. كون جات عندي ال vanille درت تاني شوية vanille باش نسمها غاية. وننصحكم خواتاتي تاني باللي l'extrait تاع المازهر، راه ينباع poudre و liquide، راه ينباع بودغ كيما ال vanille، وراه ينباع liquide تاني، يشد لكم علامة وتجيب بنتها شابه. اللي عندها شوية كاوكاو تاني هنايا دير مع السميد، دير الكاوكاو تخلطوها كيما هكا غاية، تدخلوا كاع ديك المكونات مع بعضهم بعض. ال plat تاعكم تدهنوه بالدهان وتحاولوا تخلطوها غاية كاع داك السميد، تحسوه بلي تشبخ لكم بهذيك. شوفوا كي يجي القوام تاعها، ما تجروهاش بزاف، ديروا كاس قل ربع، كاس قل ربع، والكاس اللي تعبروا به الشربة تعبروا به السميد تعبروا به المكونات الاخرين باش يجيكم كونوا متفاهمين ويجيكم كل شيء. هنا ال plat تاعي خواتاتي درت لها الدهان، هي من الاحسن دهان، اللي بغيتي ديروا الزيت ديروا الزيت، وتفرشوا هاد المكونات تاعكم تفرشوهم كاع غاية. الشربه تكونوا مطفين عليها وبارده، الغاز تاع ال cuisinière تاعكم تكونوا شاعلينها ومحمينها بطبيعة الحال. الطياب تاعها عادي جدا، كل وحده وال couche تاعها. كي تشوفي الحواشي حماروا لك bien، ماشي حماروا شوية، حماروا لك كاع غاية. تشعلي عليها من الفوقه وتعسيها. انا الفوقه شوية صادت لي، خصكم تقابلوها. وبغيتو ديروا اللوز، بغيتو ديروها زعما كاينه directe، غير تقطعوها كارويات. وكي تقطعوها كارويات تاني ما توصلوش الخدمي حتى للسني التحتاني، زعما غير طراسو غير من الفوق، حاولوا هكا تستفوها غاية، تعطوها شكل شباب بالمغرف تاعكم. حاولوا تستفوها كاع، تسووا السطح تاعها وتقسموها نيشان، ما تجيش وحده طالعه جهة طالعه وجهه مهوده. شيرات انا بغيت نسيها، تعرفوا كانوا عندي السميد وجات في قلبي بغيت نسيها، خرجت لي روعه. الشيرات راني عاودتها زوج مرات، عاودتها لدارنا طلبوها مني، وعاودتها لاختي تاني طلبتها مني، عجبتها اللي داقها عندي كاع عجباته، وكاع عاودتها لهم. وهاد السيمانة راني غير الشامية، راني نخدم غير الشامية، راني شوية ونحل طابله تاع الشامية. الشيرات جربوها خواتاتي بكل صدق ومصداقيه، ولا المقادير ديروهم نيشان. قلت لكم الكاس اللي تعبروا به السميد، عبروا به الحليب، عبروا به الزيت، عبروا به الشربات. الشربات تاني جات سوا نيشان وتمتمه والله العظيم. خلطتها منا، طيبتها منا، عسلتها، درت لها الشربات. ولا l'astuce ثاني كي ديروا الشربات ديروها بين زوج دفعات، الدفعة الاولى ديروا شوية ودخلوها لل four يكون حامي، دخلوا plat تاعكم عاودوا رجعوه وغطوها. انا زدت حطيت plat فوقه، normalement ندير الومنيوم، انا زدت غير plat فوقه ودخلتها شوية واحد 10 دقائق، عاودت قلعتها لقيتها كاع شاربه، عاود زدت سقيتها المرة الثانية، عاود دخلتها للكوشه ثاني 10 دقائق وكلاوها تمتم كينا كلاوها والله العظيم même pas 20 دقيقة ولا نص ساعة. كنت دايرة لاتاي تاعي ويشربوا وليداتي في لاتاي والشاميه. قلت لكم هنايا كي تطراسوا ما توصلوش حتى ما توصلوش حتى لتحت، زعما كاينه غير طراسوا الحبات تاعكم. بهذا الشكل. على بالي كاع تعرفوا ديروها ناجحة. شوفوا اعتمدوها اعتمدوها ان شاء الله رمضان يجينا بالصحة ان شاء الله. اعتمدوا هذه الوصفة، تنجموا ديروها كمشروع، ما فيها لا دهان لا خردة بزاف. الزيت موجود في الدار والحليب موجود في الدار والمازهر كاع لا ما كانش موجود. اي باطل سمتها رخيص بزاف. هذا اللوز انا كان عندي من وين كان عندي، وراني دايرتهم في ال congélateur. هاد المكسرات راني دايرتهم في ال congélateur الشيرات. بغيت نزوقها لكم كيما هكا باش تجي في التصوير تجي شابه والمنظر تاعها يجي شباب. كي عاودتها اخواتاتي عاودتها غير بلا لوز وجات شابه. انا نبغي فيها الكاوكاو، بنة الكاوكاو. قلت خطره اخرى غادي نشري غير 20,000 20,000 تاع كاوكاو، نحمصها ونرحيها ونديرها في بوقال. كي تبان لي على الشامية في داك السميد نقيس قد فنجان تاع كاوكاو، تجي بنتها ولا اروع. وتاني المازهر liquide، المازهر l'extrait تاع المازهر ما عنديش، تاني راني نخمم باش نشري l'extrait تاع المازهر باش تجيكنا خير وخير. شوفوا الشيرات طراسيتها كيما هكا ودرت فيها، ما غادي ندير فوقها لا فوقها دهان لا والو، نطيبها direct الشيرات. حمي الكوشة تاعي وندخلها طيب. ومن بعد قلت لكم تاني في الشربات على زوج مرات درت النص الكمية، غطيتها ب plat ودخلتها، حطيت plat فوقها. راني نوري لكم في المكسرات اللي عندي هادو، راني دايرتهم في ال congélateur. البندق شوية بندق وشوية لوز كانوا عندي بالوينته، دقيتهم ودرتهم في ال congélateur، خفتهم لا يخسروا كاع. قلت كي تبان لي على حاجة ولا نديرها. شوفوا الشيرات كي طابت لي انايا، هي هذه ماهيش محروقة، نصهدت غير شوية غير شوية، نصهدت غير من الفوقه وجات روعه الشيرات. دوك تشوفوا غادي نسقيها قدامكم شوية ونديرها في، شوفوا كي دير لكم واحد ال son، دير الحس كي ديري مغرف الاولى تاع الشربات تاعك، دير واحد الحس تعرفيها باللي خرجت لك ناجحة 100% من الشربات تاعك، من المغرف الاولى اللي تسقي بها. ندير غير نص الكمية انا ونحط فوقها plat وندخلها لل four، هو حامي ومطفيه عليه بطبيعة الحال. ندخلها ومن بعد نعاود نخرجها غير 10 دقائق، ها شربت لي غاية. هنا بغيت نعاونها الشيرات، نعاودو تطراسي دروك حتى لتحت طراسي بالخدمة باش تعاونيها تشرب لك بالخف. راهم واقفين على راسي وريحتها راها تنعنع في الدار وراهم واقفين. شوفوا الشيرات والله لا درتها على 3 24، والله الا كانوا يشربوا في لاتي. عرفوني خواتاتي اللي راهم دارين معايا، يعرفوا بلي الصدق والمصداقيه. وحاجه كيما تخرج لي الشابة انا بروحي نديكلاري ونقول لخواتاتي سيت هذيك الحية وراها ما خرجت ليش كيما يبغي الخاطر. بصح هذه الشامية خرجت لي روعه الشيرات. عاونتها كيما هكا باش توصل الشربات قالت حتى خاطش كانوا مقلقين عليا. وزدت دوك ندخلها ونعاود تاني نسقيها المرة الثانية ونوري لكم الشكل النهائي تاعها. جات روعه الشيرات، ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي في التعليقات اللي جربتها، تقول لي باللي جربتها. دوك نقطع معاكم طرف باش تشوفوا كاع الشكل النهائي تاعها وتشوف الشامية تبان تكون طرية، تبان تكون مشربه، تبان كي تكون حاجة شابه تبان، وحاجه ماشي شابه تبان بطبيعة الحال. وان شاء الله تكونوا قعدتوا معايا حتى la fin تاع الفيديو وما تكونوش نسيتوا les j'aime، واللي وصلت حتى لهنا تقولي باللي وصلت حتى لهنا في ميزان حسناتكم خواتاتي. دعموا بنت بلادكم، دعموا بنت ولايتكم، بنت ولاية وهران. روتينات ام رزان ونزار الوهرانيه. وهذا هو الشكل تاعها. هذا ما خليتهاش تريح، زعما كون خليتها تريح غاية تجيني خير وخير، تشرب غاية وتجيني شابه خير وخير. هاي الشامية تاعي ان شاء الله تكون شهيتكم في الجنة خواتاتي، وان شاء الله تسيوها. قلت لكم المكونات راهم كاع ساهلين وكاع عندكم في دياركم. شوفوا كي جات شابه ولي وصلت حتى لهنا نقولها ربي يحفظك اختي، ان شاء الله في ميزان حسناتك، ان شاء الله ربي يعطيك صحتك ويفرحك بوليداتك ان شاء الله. خواتاتي راني نوري لكم فيها، قربت لكم كاع ال plat la cam وقلت لكم زعما كاينه باللي ما خليوهاش تشرب غايك وصبرت عليها. هذاك الشربات تزيد تشرب غاية كاع فيها. ومع السلامة خواتاتي في فيديو اخر، مع السلامة، وان شاء الله تجربوا الوصفة تاعي وتقولوا لي رايكم. مع السلامة في فيديو اخر، مع السلامة.